السلام عليكم، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وبعد غياب طويل دام تقريبا وقيله شي عام وشي حاجة باش ما حطيت شي فيديو. انا غنحاول نرجع، ماشي غادي نقول لكم بانني انا رجعت لكم، ولكن انا هذا الفيديو هذا ضروري خصني نشاركو معكم وضروري خصني نصور لكم، وبغيت الناس يعرفوا كاين المهم كاين شي مواطع كيكونوا ماشي الناس كاملين كيعرفوهم، وانا بقى عندي ديك الفكرة انني، سمحوا لي عيانه شويه، بقى عندي ديك الفكرة انني شي بلاصة جديدة وما كيعرفوهاش الناس نحاول انني نقربها لكم، سواء بالمزيان ولا بالخايب، يعني شنو ما كان فيها نحاول كنوصلوا لكم. ودابا البلاصة اللي غنمشي ليها وهي انني شفت publicité ديالها هذه مده باش شفتها صراحة الله، وما كنظنش الناس كاملين كيعرفوها، وقلت ولا بد اني نمشي لهاد البلاصة هذه وغنجربها ونشوف شنو فيها، وغادي نوريها لكم اكيد. هو مطعم ديال اللحم الجمل، يعني اي حاجة كتعلق بالجمل، اللحم مبخره، مطيبه، كيف ما بغيتوها، brochette. المهم انا غادي ندخل، وكنظن حتى جزار ديال كيبيع اللحم، يعني خضرة بالوزن وديك الشيء. المهم انا غادي نمشي وغنحاول اني نصور، على الله يخلوني نصور من البداية ديالها حتى الاخر ديالها، وغنعطيكم حتى الاثمنه. نتوما كتعرفوني انا ضروري ما كنبخل عليكم حتى شي حاجة، وغادي نقول لكم اكيد في الاخر ديال الفيديو البلاصة فين جا بالضبط والموقع ديالها والاسم ديال هذا ال restaurant هذا. المهم خليكم معايا، وإلا كنتو بغيتوني انني نرجع اليوتيوب ونرجع نصور لكم الفيديوهات ديالي اللي كنتم مولفين كتشوفوها، ضروري تعملوا commentaire وضروري تطلعوا هذا الفيديو تبارطاجيوه الا بغيتو نكمل، ما بغيتوش صافي ما عنديش نبزز عليكم. يلا خليكم معايا. سفينة الصحراء هي مجزرة و même temps restaurant. محمد سعيد هو الاولاني. نحن نريد أن طلع فوقي. والقرار انتي صور. ها كيف ما كتشوفوا انا دخلت ال restaurant. المهم انا يلا شفت المنيو دابا، يلا كومونديت. بالنسبة للحليب ديال الجمل كاين عامل 20 درهم للكاس، 80 درهم ليترو، ياك 80 درهم ليترو. وبالنسبة للمنيو فيه 250 غرام ب 75 درهم تقريبا كلشي، يعني côtelettes، الكفتة royale زايدة شوية من الكفتة مطيبه عادية، طاجين، المهم يعني كل كيلو د اللحم ب 300 درهم. هذه من جهة. المهم شنو اخر؟ المهم حتى تيجيبو ونصور لكم في نفس الوقت، نقول لكم المذاق كيفاش عامل والجودة ديال الماكلة كيفاش عامله. بالنسبة للجمعة كيعملوا سكسو. وحاجه اخرى انا لاحظت في انستغرام بانهم عاملين اثمنه، عاملين بحال العروض، كيعملوا بعض العروض كيكونوا عاملين 50%، 30% اثمنه ناقصه، ولكن دابا ملي جبرت اثمنه طالعه، يعني ما كاينش داك العروض اللي كانوا عاملين في انستغرام. قال لك ما كتكونش دائما، زعما غير بعض المرات، يعني خصكم تبقاو تتبعوا مرة مرة انستغرام وتشوفوا la page ديالو شنو العروض اللي فيها. اما في ال normal بحال اللي قلت لكم 250 غرام ب 75 درهم اغلب الحاجات، كاينين 250 غرام ب 100 درهم على حسب الطلب ديالكم. المهم خليكم معايا. بالنسبة لذاك المقدمة اللي كيحطوا، ما حطوش شي حاجة، حطوا القرع، قرع خضراء صوتية انا صوره، وحنا غنشوفوا ال plat اللي غيجي شنو غادي يكون فيه، ومعنا بقاو معايا حنا غنصور لكم كلشي. هانتوما عطاونا اتاي بلا ما طلبناه، اتاي معشب. وهذه اللي قلت لكم القرع مصوتيه. هانتوما المعقول. شوف اسيدي، عطاونا اتاي، قال لك هذا على حسابهم، عطاونا شلاضه، قال لك هذه على حسابهم. الله العظيم، قال لك هادو زعما gratuit. الصراحة ال service مزيون عندهم وكيتعاملوا ظريفين ظريفين. حنا غنقيسوا اللحم ديال الجمل، نردوا عليكم خبر. يلا ناكل شلاضه دابا. ها انتم، ها plat ديالي. انا طلبت côtelette مشوي المهم هاد ال plat ديالي هذا بشحال؟ هذا 75 درهم، هذا شنو هي 4 كيلو. شو تا كملت انا، عاد جا plat الراجل ديالي. هذه كفته royale، كتجيب الحره، كتجيب بمكسرات، كتجيب شويه. هذه 100 درهم 4 كيلو. ها حنا خرجنا من ال restaurant، وانا صورت الفيديو داخل كنعطيكم الديتاي، ولكن صراحة الله حاولت انني نعاود الفيديو، واخا الظلام على برا، ولكن حسن من داخل كاينه موسيقى وخافت عندك على حسب حقوق الطبع والنشر. المهم اللي بغيت نقول لكم بان هذا ال restaurant سميتو سفينة الصحراء، جا في دريسيه منظر الجميل، حدا جوهره، ملصق في جوهره بالضبط. بالنسبة للاثمنه قلت لكم، بالنسبة للماكله نقية مزيونه، ال service واعر عندهم صراحه، الله يعمرها سلعه. كيعطيوك شي حاجة هكذا من عندهم، كيقولوا لك واش نزيدوك الحليب، واش عجبك، واش نزيدك هادي، واش خصك هادي. المهم صراحة الله يعمرها سلعه، ال service ديالهم ظريفين بزاف. ال service صراحة هو كلشي في بعض المواقع. المهم بالنسبة للحم مزيونه نقيه، غير شنو انا ما جاتنيش لذيذة بزاف بحال الغلمي صراحه. يعني يمكن انا كنفضل اللحم الغامي على ديك الشيء، ما جاتنيش لذيذة بزاف شويش. ولكن انا بالنسبة لي طلبت plat ديال côtelettes جاني شويه، ولكن بالنسبة ال plat ديال الكفتة مع الدروه يمكن داك الشحم زايدة وداك الشيء. المهم ما كانش لذيذ بحال ال côtelette. ال côtelette جاتني لذيذة شوية الكفتة. شنو اخر؟ المهم صافي قلت لكم الاسم ديالو، قلت لكم فين جا، قلت لكم الاثمنه، وقلت لكم عنده يعني ماشي ضروري انكم تمشيو تاكلوا، تقدروا تمشيو غير تقداو من تما. مثلا تجيبوا اللحم عند الجزار وتجيبوا الحليب باليترو 80 درهم اليترو. وهادشي اللي بغيت نقول لكم، والسلام عليكم. معروفة اكيد، معروف بان اللحم ديال الجمل شوية الثمن ديالو طالع، لان راه اللحم ديالو زايد شوية. والا كنتو بغيتو انني نبقى نعمل لكم فيديوهات، مهم بارطاجيو وكومونتيو لي، قولوها لي الا بحال اللي قلت لكم قبيلات. الا ما خصكم شي اويلي فين مشيتي هنا. يلا المهم خليكم، bye bye، partage، commentaire.